سلام البنات، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا لا فيديو ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم واحد الفكره اللي هي زوينه بزاف ومتاكده انها غادي تعجبكم، اللي هي لو ريسيكلاج ديال هاد لي بو ديال دانون اللي كيكونوا على هاد الشكل بحال هكا، اللي غادي ندير لهم لو ريسيكلاج ديالهم وغادي نصاوب منهم دي بو. درت فيهم هاد اللوريدات كي كتشوفوا، اللي حتى هما غادي نخدم معكم الطريقه كيفاش صاوبتهم. فهما كما كيبان لكم هانتوما هما راه غير وريدات ارتيفيسيال صاوبتهم ببابي كلينكس. اذا خليكم معايا وتبعوا لا فيديو حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه وتبعوا معايا ايتاب باغ ايتاب. اذا البنات بالنسبه لو ماتيريال اللي غادي نحتاج، دونك غنحتاج كما كيبان لكم هاد لي بو هادو ديال دانون. تقدروا تستعملوا، انا استعملت هادو اللي شي شويه كبار هكا، تقدروا تستعملوا غير الاخرين العاديين. غادي نحتاج الكلينكس على هاد الشكل هكا. غادي نحتاج هاد لي باطوني هادو ديال لي بروشيت ديال الخشب اللي سيكونوا على هاد الشكل. غادي نحتاج غوبون، غادي نحتاج مقص، وغادي نحتاج لاكول ديال السيليكون. فكما كيبان لكم هنايا انا بالنسبه لهاد لي بو صبغتهم باش نغطي لهم هاد الصباغه هادي. دونك انا وجدتهم لافونس صبغتو كما كيبان لكم في الدوغي. فكيبقى لكم الاختيار كما كنقول لكم في لو شوا ديال لي كولور، تقدروا تصبغوهم اون ارجونتي، كوم تقدروا ديروا لهم لا بومب اون بلون ولا اون نوار، ولا مهم كيبقى لكم نتوما الاختيار ديال الالوان. دونك انا صبغت هادي، بغيت نخدمهم بهاد لو دوغي، دونك صبغتهم هما وجدتهم على اتساع باش ينشفوا ليا. اذا البنات فبالنسبه لا بانتور ديال لي بو راه عادي، كتاخذوا ان بانسو كتاخذوا الا بغيتو تخدموا بالصباغه العاديه. سينو الا كنتو غادي تستعملوا لا بومب راه كتحطوهم فوق شي كرتونه ولا شي حاجه وكتبداو كتصبغوهم. ديروا لا كوش الاولى، الا بقى كيبان لكم راه ما تغطاتش الكتابه كامله، تقدروا تعاودوا تزيدوا اون دوزيام كوش. اذا اول حاجه دابا اللي غادي نبدا معكم هي كيفاش غادي نصاوب هاد الوريدات هادو اللي كيكونوا هنا. فغادي نوريكم غير واحد الوريده، ها هي انا ديجا كنت وجدتها. شفتوا كي كتجي وما تقولوش كاع راه هي مصاوبه غير من كلينكس. اذا انا غادي نوريكم الطريقه، فالطريقه جد سهله. وكما كنقول لكم دائما فلو بوت ديال لاشين انني نخدم معكم دي تروك اللي يكونوا زوينين وسهلين وبساط و ميم طون اقتصاديين. فكاين اللي ماشي في الاستطاعه ديالو انه ياخذ يشري ديكورات اللي كيكونوا غاليين، ولا تقدروا تصنعوهم غير بيديكم، وكما كتشوفوا فالنتيجه كتكون زوينه، وحتى الخدمه ديالهم كتكون سهله وما كتاخذش لينا الوقت بزاف. اذا البنات بالنسبه للوريضه غادي نحتاج كلينكس. خديت 3 ديال الوريقات ديال كلينكس، فهانتوما كما كيبان لكم هما ديجا راه كيكونوا مدوبلين على جوج. دونك انا خديت 3. غادي ناخذهم على هذا الشكل هكا، غادي نطويهم على جوج بحال هكا، وغادي نقسمهم من الوسط. دونك غناخذ المقص وغادي نقسمهم على هذا الشكل هكا كما كيبان لكم في الصوره، على هذا الشكل هكا. اذا من بعد انا ملي قطعتهم غادي ناخذهم وغنبدا كنطويهم هكا. غندير الطرف الاول هكا، من بعد عاوتاني غنقلبها على هذا الشكل هكا، وغادي نستمر في نفس العمليه حتى نكمل هاد الكلينكس ديالي. دونك هانتوما كتبان لكم بحال هكا. غادي نعاود نطوي هكا، وغادي نعاود نطوي هكا، على هذا الشكل هكا كما كيبان لكم. جات بحال الشكل ديال بابيون. غادي ناخذ طريف ديال لو غوبون هكا، وغادي نجي غير لهنايا الوسط على هذا الشكل هكا، وغادي نجمع. غادي نحاول انني نزير شويه مزيان هكا، على هذا الشكل هكا، وغادي نقطع بالمقص هادشي اللي شايط.
وغتجي على هذا الشكل بحال هكا. دونك انا غنخليها هكا وغادي نجي حتى لهنايا وغادي نحاول ندير غير واحد نقطع بالمقص هكا غير باش يجيوني دايرين من الجنب بحال هكا. دونك غناخذ المقص ديالي لهذا الشكل هكا وغادي نحاول نقطع غير هاد الجوانب اللي زايدين على هاد الشكل هكا كما كيبان لكم في التصويره. دونك نفس الشيء غادي نديرو للجهه الاخرى. على هاد الشكل هكا، ومن بعد غادي نبدا كنحلها على هاد الشكل بحال هكا كما كيبان لكم. فكما كتشوفوا كتجي على هاد الشكل هكا، وكنبدا كنحل ورقه بورقه. دونك غادي نحاول ناخذ الورقه الاولى وغادي نبدا كندير لها هكا على هاد الشكل، كنبدا كنحلهم هكا. ندوز عاوتاني للجهه الاخرى نفس الشيء، غادي نحل عاوتاني الورقه وانا كنستمر حتى كنحل الورقات كاملين. اذا غادي نستمر معكم على هذا الشكل هكا حتى غادي نحل كاع الورقات. والبنات بالنسبه لهاد الوريدات هكا تقدروا تستعملوا البابي كلينكس، كوم انكم تقدروا تستعملوا غير لو بابي كريبون. راه واحد النهار كنت خدمت معكم به في واحد التوتو حتى هو كيتباع في المكتبات. هذا كيكون في لي كولور، كاع لي كولور. الا بغيتو تخدموا الوريدات يجيوكم في لي كولور ما يكونوش هكا بيض. وها نتوما كتشوفوها الوريده ديالي بدات كتبان. دونك غادي نكمل على هذا الشكل هكا. انا كنحل هاد الوريقات، فكنتمنى ان تكون الفكره واضحه، راه سهله وكما كتشوفوا بشي بحويجات اللي هما متوفرين في كاع البيوت. وملي غتشوفوا هذا الفيديو ما باقيش غادي تلوحوا كاع اي حاجه غادي تبغيو تلوحوها ما باقيش غادي ترميوها. دونك غادي نستمر على هذا الشكل هكا حتى نكمل الوريده ديالي. كنتمنى ان يكون كيبان لكم واضح. وكنستمر على هذا الشكل حتى كنسالي الوريده ديالي. اذا انا غادي نستمر على هذا الشكل هكا حتى نكملها باش ندوز معكم نشوف الشكل ديالها من بعد فاش كملتها كي جات. اذا البنات من بعد ما كملت الوريده ديالي فكيجي الشكل ديالها هكا كما كيبان لكم. دونك انا هما عندي جوج وريدات كيفاش شفتوا الشكل ديالهم كيجي صراحه زوين وكيعطيو واحد المنظر رائع. دونك انا عندي جوج هنايا غادي نزيد مازال بغيت نزيد الثالثه حيت لو بو غادي ندير فيه ثلاثه. دونك غنعاود معكم الطريقه. غادي نعاود ناخذ ثلاثه ديال بابي ديال كلينكس. دونك غير هاد الورده هذه اللي بغيت نصاوب دابا غادي نبغيها تكون شويه صغر منهم. دونك غادي نفس الطريقه غادي نقسمهم على جوج على هاد الشكل هكا، وما غاديش نديرهم كلهم، غادي نقص واحد جوج. دونك غنخلي غير هادو. اذا نفس الطريقه غادي نعاود نطويها على هاد الشكل بحال هكا، نعاود نقلبها نطويها ونعاود نقلبها على هاد الشكل. على هاد الشكل هكا. وغادي ناخذ عاوتاني طريف ديال الغيبون غادي نجمعها من هنا. تقدروا ديروا الغيبون اولا تقدروا ديروا خيط، مهم انها غادي تجمع من هنايا في الوسط. غادي نجمعها على هاد الشكل هكا، غادي نزير باش تجمع.
وغادي نعاود نقطع هادشي اللي شايط من الجوانب، وغادي نعاود نفس الطريقه غنجي لهنا وغادي نحاول نقطع هكا شويه داير باش تجيني دايره من الجناب. بحال هكا على هذا الشكل. غنعاود نفس الطريقه وغادي نحلها على هذا الشكل هكا، وغادي نبدا نفس العمليه. غادي نبدا كناخذ ورقه بورقه على هذا الشكل هكا. ملي تكونوا كتحلوهم غير بشويه باش ما يتقطعوش ليكم. دونك ها الاولى نعاود ندوز للجهه الاخرى، نعاود نحل الورقه الاولى، وانا غادا حتى نكملهم كلهم. اذا انا غادي نكمل الوريضه ديالي ونتلاقى معكم باش ندوز معكم الطريقه ديال التزيين ديالهم في لو بو. اذا البنات من بعد ما كملت الوريضات ديالي 3 على هذا الشكل هكا، غادي ندوز دابا باش نصايبهم باش نقادهم في لو بو. دونك خديت هاد لي باطوني هادو كي قلت لكم ديال الخشب اللي كنستعملوا لي بروشيت. دونك خديت جوج نفس التقاده، والاخر خليته شي شويه طويل عليهم باش ما يجيونيش، باش تجي وحده طويله والاخرين قصار منها باش ما يجيونيش في نفس الطول. دونك غادي ناخذ الوريضه ديالي على هذا الشكل هكا، وغادي نجي للجنب هنايا غادي ندير شويه د لاكول وغادي نلصق فيها لو باطوني. اذا على هذا الشكل هكا شويه، وغادي نلصق نحط هذا لو باطوني على هذا الشكل هكا، وغادي نزير من الجنب على هذا الشكل هكا، على هذا الشكل هكا، وغادي نخليها واحد شويه تنشف وكتجيني على هذا الشكل بحال هكا. اذا غادي ندير نفس الطريقه للوريضات الاخرين. غادي ناخذ لاكول، غادي نديرها هنايا، غادي ناخذ لو باطوني ديالي غادي نحطو على هذا الشكل. فغادي هاد لابارتي هذه اللي كتكون رقيقه هي اللي نحاولوا اننا نخليو لتحت، حيت هي اللي غادي نلصقوا في هذا الفرشي هذا فاش نبغي نحطهم في لو بو. فانتما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل هكا. اذا البنات من بعد ما ساليت الوريضات ديالي لصقتهم في هاد لي باطوني هادو، غادي ندوز دابا للطريقه ديال التزيين ديالهم باش نحطهم باش نصاوبهم في هاد لو بو هذا. فكما كتشوفوا انا لو بو راه ما صبغتوش من الداخل حيت بيض اصلا والوريضات عندي بويض، دونك ما سابوز با بروبليم. غادي ناخذ هاد الحجيرات هادو، هاد البويض هادو راه الكل كيعرفهم. تقدروا الا ما متوفرينش عندكم تقدروا تعوضوهم بحجيرات عاديين. دونك انا غنديرهم هنايا غير شويه، واحد الربعه هنا لتحت شويه باش يتقلوا ليا لو بو على هذا الشكل بحال هكا. وغادي ناخذ هاد الفرشي اولا هاد البونج اللي كيكون بحال هكا، هو اللي غادي نحط واحد الطريف فوق منهم، هو اللي غادي نثبت فيه هاد الوريضات. اذا غادي نحاول نقطع واحد الطرف، غادي نزيد شويه في الجنب، اذا كيجي على هذا الشكل هكا. انا ثبتو وغادي ندوز دابا باش غادي نبدا نلصق الوريضات ديالي. دونك غادي ناخذ هذه غادي نحطها هكا، غناخذ الثانيه غادي نحطها حتى هي هنايا على هذا الشكل هكا، وغادي ناخذ الوريضه الثالثه وغادي نحطها، وغادي نعاود نحط فوق منهم هادوك الحجيرات باش يعاودوا يثبتوا ليا ويتقلوا مزيان.
على هذا الشكل هكا كما كيبان لكم في الصوره. وكيجي الشكل ديالهم هكا كما كيبان لكم. اذا انا باش نهرس شويه هاد لو بلون هذا خديت هاد لو ريبون هذا، تقدروا تستعملوه حتى لي كولور تيبقاو اختياريين. غادي نصاوب به وريضات بحال هكا وغادي نجي وغادي نلصقهم هنايا غير باش يعطيو حتى هما واحد لو شارم ويهرسوا ليا هاد لو بلون هذا اللي كاين. اذا الوريضات ديالي من بعد ما صاوبتهم على هذا الشكل هكا، انا المهم اختاريت هاد لا كولور اورانج، نتوما كي قلت لكم لو شوا ديال لي كولور كيبقى لكم الاختيار. غادي نجي لهنا لهاد هنايا في او ميليو بحال هكا وغادي نلصقهم على هذا الشكل فيهم بثلاثه. دونك غادي ناخذ شويه ديال لاكول وغادي نلصقها هكا كما كيبان لكم. اذا نفس الطريقه غادي نديرها هنا. تقدروا انكم ديكاليوهم شويه باش ما يجيوش كلهم تقاده وحده. غادي ناخذ نفس ندير لاكول وغادي نلصقها على هذا الشكل هكا وغادي ندوز لا تروازيام حتى هي نلصقها هنايا في الوسط على هذا الشكل هكا. نحاول نثبتها مزيان مع لاكول السيليكون دغيا كتلصق، وبالتالي كيجي الشكل النهائي ديالهم هكا. فانا هذه زدت ليها هاد لو باطوني هذا درت فيه لي كوطونتيج. دوك الرويصات ديال لي كوطونتيج لصقتهم فيه، قطعتهم ولصقتهم في الجنيبات. انا غادي نوريكم جاو على هذا الشكل. ان شاء الله غادي نخدم معكم الطريقه في فيديو واحد اخر. ولويت عليه هاد لو ريبون هكا في الخضر. دونك فكما كتشوفوا عطى واحد المنظر حتى هو زوين وهرس ليا هذاك لو بلون. اذا الشكل النهائي ديالهم هو هذا. كنتمنى ان شاء الله البنات الفكره ديال اليوم تكون عجباتكم. ما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم والتعاليق ديالكم، وكنتمنى سورتو الا عجبتكم الفكره تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش الكلشي يستافد. وما تبخلوش عليا بالاراء ديالكم والتشجيعات ديالكم، ونتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد مع فكره جديده.